السلام عليكم، تبارك الله عليكم. البيض، العسل الحره، الزميطه، تمنت العسل. خلينا نقول غمس. ستو هاني، بالصحة والراحة خويا. غمس. كنصابوا معتبرة. قرضه. سي بشيري، الحمراء ما جاش معانا. واش انا شتك ولا؟ الحمراء ما جاش معانا. كاسكروت. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، اللهم بارك وزيد في ذلك، بصحتنا وبصحتكم. السلام عليكم ورحمة الله عليكم. كما كتلاحظوا الخيرات تاع مولانا. السلام عليكم. لا 75 4 دراهم دار الليل. هاد الجولة في هاد السوق. زيد ابو الطويله، زيد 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 زيد، فوت فوت. ما كتلاحظوش الشيفلور ولا ما فيش. سميدة، تبارك الله عليك. السلام عليكم، الله يعاونك السي حميده، بخير؟ الله يحفظك، الله ينورك. اشحال دار كلماتي اليوم؟ قلنا فين؟ والله ما كناش، وهذه راه بقى فيه ثلاثة هذا. الجباني 10 واسع الجباني. بقاو لنا واحد ثلاثة بحال الماركة. انت تعمل. شكرا. كما كتلاحظوا الجلبانه، تبارك الله، الجلبانه ديال 2200 واه 250 260. بطاطا هذه نتاع تفرطه، تبارك الله، الخير تاع مولانا. الكلمة انت 4 3 ونص، ايه courgette 1000. الخير تاع مولانا، تبارك الله عليكم وتحياتي لكم. التفاح الله بعد كتكون حركيه، كيكون السحاب، تبارك الله، الخيرات تاع مولانا. السلام عليكم سي عبد الرحيم، لاباس؟ الخيرات، البطاطس. بارك الله، الله يبارك فيك. الله يرحمنا بالشتاء وصافي، الله يرحمنا بالشتاء. خير موجود، خير موجود، موجود، تبارك الله. هاتوا الحاسود ديالو. سؤالي، تبارك الله عليك، كراك داير السالي؟ يا الله، شحال الشوف السالي؟ 4 دراهم اللي ما بغاش. 4 دراهم 70. والقرناع؟ كنا داير 6 6 ونص. 6 6 ونص، تبارك الله. حنا عندنا ذاك ال violet الاحمر، حنا عندنا المنطقة ديالنا ذاك الاحمر هذاك ماشي موجود، لكن ما كانش حتى هذا، اما هو يكون مزيان هذاك الاحمر مخير بزاف كاع، ال violet سميتو. والتفاحه انتم، الخيرات، الكلمات انتم تاع الخير تاع مولانا عند عمي علي. حلوة السلعة يا عمي، موسكه وهي ودي فينا، ها انتم القشرة فينا، اللهم بارك. يلا تحياتي لكم وتبارك الله عليكم، نهاركم مبارك سعيد. السوق راه فيه الحركية والرواج، وتحياتي لكم. السي علي، تبارك الله عليك، ديما النشاط. واه يا ودي واه. تحياتي، يلا السي علي، السلام عليكم. والله. السلام عليكم، تبارك الله عليكم اصحاب القصبر. اهلا نوار، كي داير؟ بخير؟ صحة مزيان؟ كلشي بخير؟ الله يكرمك، الله يحفظك الاول. طلع انا طلع. كان السلاطه، كان كلشي موجود. طلع طلع. تشكر الايام تاع. السلام عليكم، هكاك داير؟ بخير؟ صحة مزيان؟ الله يحفظك. هكاك داير اخويا؟ راك مزيان؟ الصحة مزيانه؟ الله يحفظك، الله يحفظك. لا غير جبنا واحد الدولار صافي، نجح الفيديو صافي. شكرا، الله يحفظك، الله يحفظك، شكرا. انا جيت نتفكر الايام ديال السوق. واه. كانت الخضرة وكانت واه واه، عارف عمي سعد. مرحبا. خدامية. الله يحفظك، شكرا. السلام عليكم، شنو نقول لكم، هنا كان واحد السوق ديال الغنم اللي كل شيء جا هنايا، تقريبا كل شيء جا هنايا. عندنا مع ذكريات هذا السوق هذا. شوفوا دابا كي ولا، كي كانوا كي ولا. كانت هنا الخضاره، كانوا يبيعوا الخضاره هنايا. هذه هي الباب ديال السوق اللي كانت قديمه، ها هي في هذيك اللوطو فاتت، هذيك هي. هنا كانوا الجزاره، فين هذيك الباش الكحل، كانوا الجزاره محطوطين. الله يحفظك، الله يحفظك اخويا خضر، شكرا، الله ينورك. كلشي بخير؟ الصحة مزيان؟ الامور هانيه؟ كلشي بخير؟ ايوا هذا هو. هنا كانت الرحبه ديال المال، الرحبه ديال المال اللي كلشي عندنا معها ذكريات. ما كانش اللي ما جاش هنايا. كانوا الشوايه هنا في هذه المنطقة هنايا، يتذكروا، كانوا صحاب الكردات، كانوا كلشي، كانت واحد الحركيه، تبارك الله. لما هذا السوق ملي قلعوه كان، واش نقول لكم، كان واحد الخير، واحد البركة كبير كبير كبير، كلشي يتذكر. وكل شيء تسرق هنايا وكل شيء. الايام ديال شحال من واحد سرقوا مسكين، شحال من واحد داو ليه الحوايج، شحال من واحد. المهم كان واحد الاكتظاظ مازال نتفكر، وخصوصا اذا كان العيد نهار الثلاثاء، نهار الاربعاء، ذاك الثلاثاء كتكون عامره. كان هنا الخضره، كانت الخضرة كلشي تكون عامرة من الخضره، وكانت القهوة ديال الجزار راه ليه، هي القهوة باقي عاد راه فيها حانوت. يلا تبارك الله عليكم. هذا غير واحد الفكرة على هذا السوق اللي ولا دابا ولا double voie كما كتلاحظوا. السوق عندنا معاه ذكريات، وتفكرتوا وجيت ندير لكم معاهم الذكريات تاع هذا السوق نتاع الرحبه ديال المال، كما كنقولوا لها الرحبه ديال المال. كانت ترفع الحركية كبيره، وكانوا يجيو الناس من كل جهه، تاوريرت، برقم، كلشي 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 كلشي، وجده، خصوصا اليوم تاع العيد كانت ترفع الحركية كبيرة كبيره، اصحاب الفاخر، اصحاب الكوردات، اصحاب كلشي. يلا تحياتي الريدان رودان، بارك الله عليك. يلا تحياتي لكم، بارك الله عليكم الشاب الرودان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وتحياتي لكم. السلام عليكم، تبارك الله عليكم. كي كتشوفوا le brouillard، رحنا تبارك الله على سي. دوار المزارعه. الله يحفظك اخويا احمد. حنا في القمه. واه. مزارعه. خويا عبد الوهاب، استاذ الحافظ، هذا هو الدوار ديالكم. القبيلة ديالهم من هالجبل. السي مزرعي، واه. ديالهم الجبل. الجبل ديالكم اخويا مزرعي، هذا هو المزارعه. ما يدسوا فيه الماكله. شك في زوان فوق في زوان جيت الدرعاويه. راه باين. تبارك الله عليكم اخويا الحفيظ، تبارك الله عليك، نهاركم مبارك سعيد. عليكم تبارك الله عليكم. حنا بوقشار، هذه دار السي عبد الله، السي عبد الله، وجينا هنايا خصوصا الحمام ديال السي عبد الله. ها هي الدار ديال السي عبد الله، وهذا الحمام. كلشي عندنا معاه ذكريات، خصوصا صحاب الاندلس، صحاب بوقشار، صحاب المهم كلشي. هذا هو الحمام، كنا عندنا ذكريات مع حمام السي عبد الله ديال الايام، خصوصا ديك الايام ديال العيد وديال تاع رمضان، باش تبدا صباح العيد، اواخر ديك 3 ايام تاع الاواخر ديال رمضان، كيقرب العيد، سواء العيد الصغير ولا العيد الكبير، كان واحد الحركيه، كيعرف كلشي. ها هو الحمام، حمام السي عبد الله، هذا هو الحمام. علاش خدام ليهم بالله حمام؟ كانت ليا هذه كتهود السوق من ديال الطريق ما ديال النساء، كاين ديال النساء. الكل عنده ذكريات هنايا، الكل الكل الكل، كلشي تكسل هنايا وكلشي. يا الله تبارك الله عليكم. هذا غير واحد النبذه صغيرة تاع الحمام ديال السي عبد الله. كل مرة كنمشيو شي مسالة قديمه. ها الحمام باقي بلاصتو هي هي، مرة السوق، مرة الحمام، كل مرة فين، مرة الازقه، كل مره. يلا تحياتي لكم، تبارك الله عليكم. وش غادي نقول لكم؟ الله يحفظكم كاملين. تحياتي والسلام عليكم، وتحياتي للجميع. السلام عليكم، السلام عليكم، تبارك الله عليكم. كراكم دايرين بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. رحنا في ورش المدرسة القرانية المعروفة ببركان، ما شاء الله. كاين هنا داخلية كيحفظوا القران، وكاين علم الفقه وكلشي، تبارك الله ما شاء الله. كما كتلاحظوا مدرسه بمعنى الكلمه، الله يوفق للخير. هي الامام ورش، ما شاء الله، تخرج بها تبارك الله واحد العدد كبير تاع الفقهاء، ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. جات في الطريق الوداديه، في الطريق الوداديه، شرف عليها ناس تبارك الله، الله يجازيهم بخير، الله يوفقهم للخير، وتبارك الله تخرج بها واحد عدد كبير من الطلبه، الحمد لله. وهذا نقطة مزيانه مزيانه. كما كتلاحظوا البنيان تبارك الله وراها كبيره، فيها اعداد كبيره، كتما الداخلين كيقراو اللغات، كيقراو كلشي، تبارك الله داكشي ما شاء الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. تحياتي لكم، تبارك الله عليكم. هذه واحد الاطلاله على هذا المدرسة تاع ورش، والى فرصة اخرى ان شاء الله. تحياتي، تبارك الله عليكم، الله يحفظكم.